السلام عليكم، مرحبا بكم تلاميذنا الكرام. فقرة جديدة من درس الأعداد العقدية، فيديو جديد اللي غادي ندرسو فيه، اللي غنشوفو فيه التمثيل الهندسي للأعداد العقدية. في الفقرة اللي فاتت درنا الكتابة أو لا فورما الجبري، الكتابة العقدية بالشكل الجبري ديال العدد العقدي. دابا عندي عدد عقدي، خصني نعرف ندير ليه التمثيل الهندسي ديالو. دونك هنا غنفكركم بشي حوايج اللي قريتوهم شحال هادي ونسيتهم. مثلا قريتو من 9 ولا 7 أو 8 قرينا على الإحداثيات نقطة وفصول ورجو كيفاش نمثلها، ندير إحداثيات متجهة منتصف قطعة. هادشي كامل غيتعاود لينا في العقديات، صافي. ولكن غير لو برانسيب غيبقى لو ميم، غير السميات اللي غادي يتبدلوا. دونك حنا كنا تنعرفو تنخدمو بمعلم متعامد وممنظم، حتى هنا غنخدمو بمعلم متعامد وممنظم، ولكن منسوب الى المستوى العقدي، يعني غنخدمو في عقديات، يعني غيتبدل السميات ديالو. دونك حنا كنا تنعرفو شحال هذا هذا تيتسمى محور افاصيل، ياك؟ دونك هنا ما بقاش سميتو محور افاصيل، سميتو محور الاعداد الحقيقيه اللي غير دي زاد اعداد حقيقيه. بالنسبه لهذا هو الايماجينير دو زد، كنا تنعتبروه انه هو الاورتو ولا محور الاراتيب، اللي هو محور الاعداد التخيليه. دونك هذا كان عنده عقلتو متجهه، الموجهه ديالو اي، ياك؟ دابا يولي عندي او، وهذا تيتسمى كانت اي جي، هذا يولي في. دونك عندنا معلم او يو في، كنا تنعرفو حنا ب او اي جي. دونك نفس البرانسيب، وفصل اورتو محور اعداد حقيقيه، اعداد تخيل، ما كاينش فيه المشكل. دونك شي نقطه كنا تنعرفو ان عندنا الاحداثيات اكس و ايكغيك. هنا غتبدل سميت احداثيات، غتولي سميتها لاحق. دونك زد ام هو لاحق ماشي احداثيات، ولا سميتها لاحق نقطه ام، بحيث زد ام تتساوي شحال؟ هو او تتساوي اكس بلس ايكغيك. دونك الا بغيت ندير التمثيل البياني ديالها، هذا هو اورتو، هذا هو الافصول اللي بغينا نديرو بمعلم في المستوى، ولكن نقولو هذا محور العدد الحقيقي، هذا هو اكس ديالي وهذا هو الايكغيك ديالي، ونلاقيهم وتعطينا ديال النقطه ام. دونك كيما قلت لكم لو برانسيب كيبقى كيما هو، ما تبدلش، ولكن هي الاسماء اللي تبدلوا. دونك تبدل محور الافاصيل ولا محور الاعداد الحقيقيه، محور الافاصيل التراتيب، محور الاعداد التخيليه الايماجينير دو زاد. ما بقيناش نسميو وحداتيات نقطه لاحق نقطه لا فيكس ديال واحد العدد عقدي. دونك حاجه اخرى هو احداثيات ولا لاحق، عفوا بغينا نسميوها لاحق متجهه اب. دونك الا عقلتو كيفاش كنا تنحسبوا احداثيات متجهه ا بي اكس بي ناقص اكس ا، دونك لو ميم برانسيب انا تنبداو بالنقطه الثانيه، غير هو زد ديال ا بي غيساوي ليا، نبداو ديما بالثانيه زد بي ناقص زد ا، تيكون عندي زد بي تيكون عندي زد ا، غير شنعوض. دونك احداثيات متجهه ناقصهم، بقى ليا لاحق اي منتصف قطعه اب، منتصف ديال القطعه. الا عقلتو عليها كنا تنديرو ان اي احداثيه ديال اكس ا زائد اكس بي على جوج، ايكغيك ا زائد ايكغيك بي على جوج. دابا زد اي اللي هو زد ا زائد زد بي على جوج، هادو هما احداثيات ديال الاي منتصف قطعه. بقى لينا فقره اخيره في هاد الفقره هذه، ولا الحاجه الاخرانيه، المعلومه الاخرى، ونبين ا و بي و سي نقط مستقيمه. دونك غنحاولوا نبرهنوا عليها، ما كاينش مشكل اللي كاينه في الدرس، وانا غنحط الملخص اللي غنعطي لكم في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو. دونك باش نبين لنا نقاط مستقيميه في المتجهات، ولا كيما كنا تنقراو في السانكيه ولا السيزيام، هو ان خصنا نلقى شي علاقه تربط نقاط ا بي سي، وغالبا خصنا نكونوا تنلقاو ان ا بي
خصها تساوي هي ك واحد العدد حقيقي فوق ا سي صافي. دونك اللي بغى يجيب بي ا تساوي ك بي سي المهم نلقى شي ريلاسيون كيلي لي 3 بوان. دونك هي هادي. دونك انا نحاول نبرهنو عليها. شنو هو هذا؟ انا نقدر نجيبو هنا دونك كتعطيني ا بي على ا سي تساوي ك. هادي ا بي المتجهه باش نحسبوها تنبداو ببي زد بي ناقص زد ا على تحت نبداو بالثانيه زد سي ناقص زد ا تتساوي ك حيت ك ينتمي لها. دونك مين نحسب شي عدد هادو اغلبيه تيحطوا في الوطنيات نحسب واحد العدد بحال هكا ونلقاه يساوي عدد راه نقاط مستقيميه. ما لقيتوش يساوي عدد ماشي نقاط مستقيميه. وانا ندير تمرين تطبيقي الثاني بالنسبه لهاد الفقره هذه باش ندوزو للفقره الجايه اللي هي مرافقه عدد العقد اللي هي سهله بزاف ويكون تمرين بسيط فيها باش ندوزو للمعيار والعمده. واخا بالنسبه للتمرين التمرين الثاني ولا التطبيق الثاني شنو قال لك نعتبر نقط ا و بي بحيث لاحقيهم بحيث زد ا وزد بي لاحقيهما على التوالي هو زد ا يساوي 2 ناقص اي وزد بي تساوي 3 زائد 4 اي. ما كاينش مشكل بدانا مزيان. قال لك حدد لاحق شنو التمرين الثاني البارتي الاولى فيه التمرين الثاني نحدد زد اي لاحق النقطه اي منتصف قطعه. دونك شنو قلنا ان اي منتصف قطعه اي منتصف القطعه ا بي. دونك زد اي اش غيساوي هو زد ا زائد زد بي على 2. دونك زد اي تتساوي شنو هي زد ا؟ زد ا اللي هي 2 ناقص اي زائد زد بي اللي هي 3 زائد 4 اي على 2. دونك زد اي تتساوي 2 زائد 3 اللي هي 5 4 اي ناقص اي اللي هي زائد 3 اي على 2. نقدر نفرقها زد اي تتساوي 5 على 2 زائد 3 على 2 اي. دونك هذا هو لاحق اي منتصف قطعه ا بي. هذا بالنسبه للسؤال الاول. بالنسبه للسؤال الثاني شنو طلبوا منا؟ طلب منك السيدي قال لك حدد زد سي لاحق النقطه سي بحيث يكون الرباعي بي سي دي متوازي على 4. وديجا قلتها في الفيديو اللي فات البارتي الاولى قلت ان هذا الدرس بالضبط غنحتاجو فيه الهندسه يعني كيفاش نديرو مثلثات مربع متوازي الاضلاع قائم الزاويه اكسترا. دونك هادشي هذا خاصنا نحاولوا نديرو له الترجمه للعقديات. دونك حنا نشوفوا هادشي هذا في التمارين ان شاء الله. دونك شنو قال لك ا بي سي دي متوازي او ا بي سي متوازي الاضلاع. نرسمو ما حنا ما خاصنا والو نديرو شي رسم بسيط او ا بي سي المهم شويه وجه. شنو الخاصيه اللي تنعرفها في متوازي الاضلاع؟ تنعرف ان متوازي الاضلاع كل ضلعين متقابلين متقايسين ياك وان قطران لهما نفس المنتصف. دونك ان المتجهه او عفوا أن المتجهة أو أ تساوي سي بي وأن أو سي تساوي أ بي. دونك أو سي تساوي أ بي. فهمتي؟ دونك هذه أنا بغيت نكتب على شكل عقدية تنبدا بالتالية زد سي ناقص زد أو تساوي زد بي ناقص زد أ. أو هو أصل المعلم. دونك زد أو تساوي صفر يعني تبقى لي زد سي ديالي شحال تساوي هي زد بي ناقص زد ا. شحال زد بي عندي؟ زد بي عندي 3 زائد 4 اي ناقص زد ا اللي هي 2 ناقص اي ونحسب زد سي ديالي. دونك هي 3 زائد 4 اي ناقص 2 زائد اي. دونك زد سي تساوي 3 ناقص 2 هي 1 3 ناقص 2 هي 1 زائد 5 اي. هذا هو اللاحق ديال زد سي بحيث يكون هذا الرباعي او ا بي سي متوازي على الاضلاع. دونك هنا استعملنا الهندسه باش جاوبنا على اللاحق ديال هذا السؤال. دونك بالنسبه للجزء الثاني عطاونا واحد النقط ياك وقال لك مثل هاد النقط ا بي سي في مستوى منسوبين معلم متعامد ومنظم. دونك معلم متعامد ومنظم كاينش مشكل. ها هي هذا قلنا زد ا شحال عندنا زد ا؟ زد ا تيساوي لي هو ناقص 1 زائد اي يعني شحال البارتي غير ديالو ناقص 1
ناقص واحد. لا بارتي ايماجينير ديالو هي واحد، هاي دونك نلاقيو هذا غنلقاو هي النقطة أ. زيد بالنسبة لزد بي اللي هو إكس زد بي يساوي اللي هو 3 زائد إي. إكس تساوي 3 ها هو واحد ها جوج ها 3 و إي يعني واحد. ها هو النقطة هادي هي بالنسبة لنقطة بي. زد سي تتساوي شحال؟ هي ناقص 3 زائد إي. ناقص 3 دونك ها ناقص واحد ها ناقص 3 زائد إي يعني زائد واحد. دونك من هنا من هذا الشكل هذا تيبان لي أنا النقط أ بي سي نقط مستقيمين. دونك كيفاش غنبينوها؟ هو السؤال الثاني قال لك احسب زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أ. دونك نحسبوها ما كاينش شي مشكل. زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد. شنو هي زد بي؟ زد بي اللي هي 3 زائد إي ناقص زد أ. شحال زد أ؟ اللي هي ناقص واحد زائد إي. نديرو الأقواس باش متغلطوش عفاكم. دونك زد سي اللي هي ناقص 3 زائد إي ناقص واحد زائد إي. دونك نحسبوها غتعطيني هي 3 زائد إي زائد واحد ناقص إي على ناقص 3 زائد إي زائد واحد ناقص إي. دونك غتمشي لي هادي مع هادي تمشي لي هادي مع هادي 3 زائد واحد اللي هي 4 وناقص 3 زائد واحد اللي هي ناقص جوج. إذا في الآخر 4 على ناقص جوج هي غتعطيني جوج. دونك شنو غنستنتجو في الأخير؟ أن زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أ تتساوي لي ناقص جوج. بما أن هذا العدد هذا ينتمي إلى آ إذا النقط أ و بي و سي نقط مستقيمية دي بوان أليني. دونك هنا تنسالي الجزء هذا. دونك نتلاقاو في الجزء الجاي ديال مرافق عبد العقدي كيفاش نخدموا بالعلاقات ديالو غيتزادونا علاقات اخرين. دونك ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.